بمين خلاص مفيش حبايب، خدت ايه بقول لك ايه؟ بقول لك ايه؟ اقلع على عندي فري بعد كده وانت سايق، عشان انت هتعمل حادثه دلوقتي وهتموت. انت عايز نقفل النجم عصام صاصه عشان خاطرك؟ روح يا عم اشحت بعيد يا عم. انا مش بشحت منك، انا بنبهك على اللي بيحصل، وخلي بالك عشان هتعمل حادثه. يعني انت عايز تعرفني ان انت حلمت بيا وانت ما تعرفنيش؟ هو ده اللي بيحصل معايا، انا اي حد بشوفه وهو بيموت قدامي فبروح انبهه. اللي انت بتقوله ده مش طبيعي. هو ده اللي بيحصل معايا. طب بقول لك ايه، تعالى معايا. مش عارف ايه الهوا ده، الواحد اتطرب وتيشيرت ابيض جايبه من ديفاكتو جديد. هو في حاجه ولا ايه؟ ده مين ده ايهاب؟ ده واحد جديد معانا في الشله؟ ده بقى صاحبي الجديد، كنز الشله، بيبص في وش اي حد بيعرف هو هيحصل له ايه. طب وانا يا عم الخبره يحصل لي ايه؟ انت لسه جايب 12 برو ماكس امبارح جديد صح؟ في حاجه ولا ايه؟ وخلي بالك عشان تفوت ايه يا عم